هذا الفيديو راح يكون من أهم الفيديوهات لكل لاعبين فري فاير، خاصة اللي يبحثوا عن الاحتراف، لأنه دائما تسمع الحديث عن الاف بي اس، والناس تسأل اللاعبين المحترفين واللي عندهم هواتف قوية إذا يلعبوا باف بي اس فوق 60 سواء 90 أو 120. وفي هذا الفيديو راح نحصل على إجابة دقيقة لكل هذا وأكثر. لكن بداية خلينا نعرف باختصار وش هو الاف بي اس. هو بكل بساطة عدد الإطارات أو الصور في الثانية مثل الفيديو، لأنه الفيديو هو عبارة عن كثير صور متجمعة معا واللي يعطينا لقطة تبدو متحركة. كذلك ألعاب الفيديو راح تكون بنفس الفكرة، يعني كل ما يزيد الاف بي اس راح تزيد السلاسة وتصير اللعبة مريحة للعين وأسرع. اللي راح نسويه في هذا الفيديو هو حساب الاف بي اس مع كل الإعدادات الجديدة والقديمة، ولهذا راح أحتاج هاتف يدعم 120 اف بي اس في الشاشة، وهذا المطلوب. بداية كيف أحسب الاف بي اس؟ لأنه في كثير تطبيقات تدعي أنها تخليك تحسب الاف بي اس، لكن لما تدخل راح تلاقي الرقم ثابت أو تغير بشكل خاطئ أصلا. فراح نحتاج هذه الاثنين تطبيقات، اف بي اس ميتر وشيزوكو. طبعا التطبيق الثاني هذا شيزوكو لما تبحث عليه راح تلاقيه في بعض الهواتف وما راح تلاقيه في هواتف اخرى. مثل ما نشوف في هذا الهاتف يقول لي ما تقدر تحمله. هنا عندك اثنين طرق بسيطه، اولا تحمله في هاتف اخر وترسله لهاتفك عن طريق الشريط، او تحمله من جوجل. وطبعا اذا عندك اي تساؤل في هذا الخصوص اكتب لي تحت. المهم بعد ما حملناهم راح ندخل اولا تطبيق شيزوكو، نعمل اقتران، ندخل هنا ونعمل سماح للاشعارات، بعدها ندخل خيارات المطور من هنا. لحظه، اذا ما كانت عندك خيارات المطور مفعله في الهاتف فالطريقه بكل بساطه هي الدخول الاعدادات ثم حول الهاتف وتضغط على الإصدار 7 مرات حتى يقول لك لقد أصبحت مطور برامج. المهم بعد الدخول لخيارات المطور ننزل شوي حتى نصل هنا ونعمل هذه الثلاث خيارات: تصحيح أخطاء يو اس بي، تصحيح أخطاء اللاسلكي، إيقاف مهلة تفويض أداة أدي بي. ندخل لخيار تصحيح أخطاء اللاسلكي، بعدها نرجع للتطبيق ونعمل اقتران مرة أخرى حتى يظهر هذا الإشعار، ونرجع للإعدادات ندخل لخيار إقران الجهاز باستخدام رمز الاقتران، وراح يعطينا رمز هنا. الرمز هذا راح ندخله في الإشعار بهذا الشكل، بعدها نرجع للتطبيق ونعمل بدء التشغيل. مثل ما نشوف يعمل بنجاح. بعدها راح نتوجه للتطبيق الثاني، next finish، نفعل الخيار الأول ونعمل سماح بالإشعارات، أيضا نفعل الخيار الثاني تبع السماح بالعرض فوق التطبيقات الأخرى، سماح من هنا. الآن لازم نضغط على التطبيق ضغطة مطولة، ثم معلومات التطبيق، الأذونات الإضافية، نختار التطبيق الآخر ونعمل سماح. نعمل الآن بدء التشغيل، ومثل ما نشوف راح يظهر الاف بي اس في الأعلى. والآن أهم شيء أنه ندخل اللعبة ونجربه مع مختلف الإعدادات. أولا خلينا نلغي كل خيارات الجودة والاف بي اس بهذا الشكل حتى نجرب كل واحدة وتأثيرها. مثل ما نشوف خفض الاف بي اس ل 30. ندخل الآن ونجرب نحرك الشاشة بأسرع شيء، لأنه لما تحرك كثير راح يصير الاف بي اس في أقصى حد. مثل ما نشوف الحد اللي يوصل ليه هو 30. الآن نجرب نفعل خيار معدل الإطارات المرتفع واللي هو خيار قديم. مثل ما نعرف مباشرة راح يرتفع الاف بي اس 60 كأقصى حد، يعني الخيار يأثر بشكل حقيقي. أيضا نجرب نفعل خيار اف بي اس الجديد، ومثل ما نشوف ما يتغير الرقم وما يوصل فوق 60 لأنه الخيار هذا يرتب الإطارات فقط. والآن نخرج حتى نرفع الجرافيكس لأقصى حد، لأنه البعض يقولوا أنه رفع الجرافيكس راح يرفع الاف بي اس، لكن مثل ما نشوف ما راح يكون عنده أي تأثير أو زيادة في هذا الخصوص. طبعا أنا حسب رأيي اللعبة ما راح تضيف اف بي اس فوق 60 لأنه راح يأثر كثير على اللاعبين اللي ما عندهم فوق 60 اف بي اس، وراح يكون فرق كبير بينهم وبين الآخرين. خلينا رأيك في التعليقات. نلتقي الفيديو القادم، سلام.